النية نتاع المغاربة والمعزة ديالهم والمحبة، انها بلاد نتاع الصديقين والصالحين، وربي تيعز هاد البلاد. اليوم المغاربة تيساندوا بعضياتهم في العالم وتيرفعوا الراية نتاع البلاد، وكيفما بغى يكون الحال. المغاربة في المدرجات نتاع الملاعب تيعطيو واحد l'énergie زوينة للعابه، وديك التمغربيت اللي تتمسكوا بها كتخلينا اليوم منتصرين. وانا عندي اليقين الحقيقي على ان المغرب غادي يربح اليوم على فرنسا، حيت داروها جدودنا قبل 50 عام وما غادا شي تغلبنا نديروها حنا اليوم ونرفعوا الراية نتاع المغرب في العالم. فالله بغى النصر والتمكين يكون من نصيب هاد البلاد، ورسيدي ربي اللي تيعرف الحاجة المزيانه وتيعرف الخير لهاد البلاد. والله يبارك في عمر سيدنا، والله يشافيه لينا، والله يخلي المغاربة احباب وعزاز في العالم.